وين تجي تخدم مروحة ترد الماء. خاطر علاش شفت ال bouchon كيف مكسر من هنا، انا مكسر. انا مكسر، انا مكسر. وال joint من هنا على الاخر. وها هاك علاش ترد الماء وقت هي يعني لازم سي تو. لا، حل على روحك. لا، توا من الصباح انت تفقدها من الماء مرة اخرى وكاو ما تعمل شيء. هذا défaut وضعه بعد ما ركبنا لها الموتور. المراة هذه جات تشكي من نقص الماء، ماكينة الماء. قعدت تكسيليري انا بشوي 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 لين الماء ولا يغلي. وين غلى الماء باش تخدم المروحة بدا يخرج من هنا. فكينا ال bouchon، شفنا قلنا ال ressort نتاعو، شوفوا ال ressort نتاعو كيفاش مكسر. هذاك ال ressort نتاعو مكسر. ولهذا لازم نردوا بالنا. هذه الغطاء هذه، ال bouchon هذه، راهو عنده عده مشاكل يعملها. راهو رد بالكم، نشوف فيه عندها ال valve هذه ساعات تتكسر، وعنده هذايا ال ressort نشوفوه داخل كيفاش تقلب خاطر ولا مع الشيء. وال joint هنا، شوف ال joint جهة يطبع وجهه ما يطبعش. شوف هنا فركتوا من بعض ال bouchon. شوف هون هذه ال ressort ملوح في وسطه، هذه باش ressort. شوف الاوساخ اللي موجودة. هذه قاعد كان هذه راكبه لكن زايدة. وال joint يخدم على جنب، ال joint نتاعو يخدم على جنب كاوتشو. هذه طايحة في وسطه. هذه المفروض تجي هنا وتجي راكبه كما هي، ما لازمهاش تطيح، خاطر كي تطيح هو déjà من كثر ما يعني خدم معوج حتى ال ressort تعوج. شفتوا ال ressort ولا مايل، ما عادش عنده نفس المستوى اللي كان فيه. شفتوا هذا ال bouchon علاش يعمل الحاجة ثانية. هي كانت تشكي مجرد ما المروحة تجي تخدم الماء كله يفرغ. طبعا هي المروحة تجي تخدم توصل حرارة معينة، لازمها تكون فيها ال bouchon هذا ما يتنفس الا في الضروريات الكبيرة اللي هي توصل للحرارة الاحمر. وقتها لازم يتنفس باش ما يطرشقش الراديتير ولا الديريتات، يعني الخراطيم تاع الماء. هذه معلومة ان شاء الله تستفادوا بها.